وصور مؤسفة حقيقة. كنا نشاهد حفلا واحتفالا جميلا، فإن رجعها مباشرة. أي أي أي، صور مؤسفة، صور لا نتمنى يا نوفل أن يتدارك ما يمكن تداركه. اتحاد العاصمة. هذه هي الصورة، هذه هي الصورة للأسف. ثلاث مناصرين يعني يشوهون صورة نادي عريق مثل النادي. مشاهدينا نلقاكم في فرص أخرى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزول في اللون يتميسما الزول مقران، مرحبا اسون، ان شاء الله ديما تيليم لاباس. الساعة 2 bien sûr 3 جوان 2024. مرحبا بكم pour cette première vidéo. كنتو تشوفوا في دركا في اعمال يعني نتاع شغب في ملعب قسنطينة. على كل حال ماتش يعني ordinaire، يعني ماشي يعني بغينا مقابله يعني نتاع كيف اسمو نتاع، pardon excusez-moi نقصو شوية ضوء. Hop allez voilà voilà c'est mieux. مقابله يعني مش finale تاع la Coupe du monde ولا finale تاع منا، mais ال problème c'est que الناس اللي كلموني وشافوا المقابلة قالوا لي باللي كانت المقابلة تسير عادي جدا، وكان فريق تاع قسنطينه قادر يربح ب 3 buts à 0 ولا يعني قالوا لي يعني ils ont dominé la partie كاملة. Mais المشكل اللي ما فهمناهش قال لك هو ان كانت قسنطينه السياسي هي اللي رابحه ب1-0، وكانت الحالة عادية، ما جاب خبر حتى نبداو يكسروا في الكراسة ويضربوا في الشرطة. لو كان جات par exemple كانت السياسي، حنا نعرفوا ساعات كيوقعوا فيها اعمال كانت شغب، dans l'équipe locale خاسرة par exemple خاسرة، حنا معروفين بالعنف، معروفين بالعنف. كي dans l'équipe خاسرة ولا يظلوا donc ولا les supporters تاع les deux équipes يضاربوا ولا حاجة، معليش ديما ساعات نجمو نقولوا بلي عادي جدا عادي. Mais dans السياسي l'équipe رابحه والناس تكسر في الكراسة وطيش فيهم على الشرطة وطيش فيهم على ارض الميدان ومن بعد اقتحام الملعب. مانيش فاهم انا واش راه صرا اليوم في قسنطينه، يعني نقول لكم الحق والله ماني فاهم انا. الناس اللي بعثوا لي quelques images ولا بعثوا quelques vidéos، عييت نفهم كيف peut-être. حنا نعرفوا كي يكون اقتحام الملعب، كي par exemple تكون l'équipe خاسرة ولا يكون l'arbitre كيما كان دار حاجة يعني اللي كذا وكذا، يعني normalement ما يكونش اقتحام تاع الملعب، parce que هذه كره قدم. على كل حال انا ما نلومش هاد الناس هادو، كما قلت لكم انا عمري ما نلوم الناس هادو الجزائريين اللي يديروا العنف واللي يكسروا ولا يضربوا ولا يقتلوا، ما نلومهمش تاع الجزائر. علاش؟ pourquoi؟ peut-être لو كانت صرا هكذا في بلاصة اخرى، par exemple في un pays développé ولا في un pays من نلوم عليهم، نقول لهم شنو هو هذا. mais احنا عندنا هنا ولا في تونس ولا في بلاصة يعني تاع tiers-monde هذا، ما نلومش، يعني ما نلومش. علاش؟ parce que واش درنا، واش دارت الدولة ولا الناس المسؤولين، واش داروا باش الناس هذو كما قال واحد يربيوهم وما يضلوش يكسروا، ما يضلوش يضربوا، ما يقتلوش ومن واش درنا لهم؟ ما درنا لهم والو. الشعب يولد ويطيش في الزقاق، والمسؤولين تاعنا ربي يهديهم على كل حال زادوا الطين بله، زادوا الطين بله، لا تربيه مدنية لا والو. الناس اللي قريو في الولاد حتى هما دواعش، برا في الزقاق يلقاو غير الدواعش، يخشوا المساجد غير الدواعش، حاشا للناس اللي ما تستاهلهاش، يعني فئة قليله. لو كان تروح للمسجد تدخل في وسط المسجد، لو كانت تحب تخير تخرج حتى أربعة ولا خمسة ما همش دواعش، تلقى problème. تخرج زوج ما همش دواعش، 99% كل دواعش. هذا في المسجد. تروح كيف كيف في الطريق، تشوف الناس اللي عاقبين، تلقى واحد ولا زوج ولا difficile باش تلقى الناس اللي فايتين هذوك كامل واحد تخرجوا موش داعشي، صعيب شوية الحال، صعيب، كامل دواعش. donc هادو كل علاه ولاو دواعش؟ علاه ولاو يكسروا؟ علاه ولاو يضربوا؟ هذا كل خطره ما كانش éducation، لا تربيه في الدار، لا تربيه في les écoles، لا تربيه في les lycées، لا تربيه في les لا au contraire نزيدو نعلمو فيهم العنف. حنا عندنا واش يقولوا des parents، الله يهديهم، des parents يحرشوا ولادهم، des parents نعم يحرشوا ولادهم. كي تقول له يا ولدي، يقول لك اسمع اسمع، ما تدبرش عليا، خلي ولدي يخرج راجل اسيدي. اسمع، يقول لك اللي دار بك عطية، فهمت؟ والله بالكلمة هذه، بالكلمة هذه، والله des parents حتى تقول له يا ولدي نعل الشيطان، انت ماشي هذا، عطية يا ولدي نعل الشيطان، انت توصل في ولدك يقتل ولا يقتلوه ولا من non non non، يقول لك لا لا ما تدبرش عليا يا اخي، ما تدبرش عليا، انا ولدي ما يخرجليش مراة، انا ولدي يخرج لي راجل، انا اذا يموت خليه يموت. شو واحد كيما هذا ودعشي، هذا un parent دعشي قاعد مسكين ولده مسكين يعمر فيه باش يروح يقتل ولا يقتلوه له، ما كان والو كيما قال واحد. وحنا كنا حذرنا قدام خطره ندير des vidéos، ملي مش غير من دركا يا هو، ملي كان مسيو أويحيى chef du gouvernement، وكتبت في journal ودرنا des vidéos وقلنا لهم يا ولدي راهي هاد الناس هذه اللي يجيو باش يتفرجوا كرة قدم، راه ما يجيوش يتفرجوا كرة قدم، راهم يجيو باش يسرقوا، يجيو باش يسبوا الدولة، يجيو باش يضربوا l'équipe adverse، يجيو باش يشربوا الكراكب، يجيو كل خابطين، يجيو كل شاربين العفيون. راهو كرة القدم هذه راهي مش غير في قسنطينة، مش غير في قسنطينة، les stades الكل، les stades الكل. روحوا تشوفوا بولوغين، روحوا تشوفوا ستاد تاع l'USMA كيما قال واحد، tribune كاملة كي تشوفوهم هكاك يعيطوا وكذا وكذا، ويجي يقول لك في التلفزيون يقول لك والله يا سيدي احسن supporters، احسن مناصرين يا سيدي، سبحان الله. ويزيدوا يهضروا علينا الجزيرة ويهضروا علينا فرنسا ويهضروا علينا، وكيشوفوا الاعلامات حمراء وكحله وكذا، ولا يشوفوا تاع المسيه هذو كيف كذا، يقول لك هذو سبحان الله هذو والله غير، alors que ماهمش فاهمين واش راهم يقولوا. روحوا تفهموا واش راهم يقولوا، تشوفوا، روحوا تشوفوا الجماعة تاع l'USMA هذو كي كانوا دوكا شويه، mais كي كانوا يحيى وكي كانت بوتفليقه وكان منا، يجيو كل ماتش باش يسبوا الدوله، باش يسبوا بوتفليقه، باش يغنيو على كيف اسمه، على هذو، على الكيف وعلى الاخر الزطله وعلى أو انت الراجل اللي يقول لك راني راه يغني يقول لهم راني نكونسومي غير بشوية وراني ما نعرف واش وراني، والناس قاعدين والله نديري ما كان والو. وقلنا لهم واحد الوقت، قلنا لهم يا ولدي ولازمكم تدخلوا. لازمكم تدخلوا premièrement تندروا الفرق هذو. قال حنا راه لو كان غدوه تجي la galerie تبدا تسب في الدوله، راهو نحبسوا الماتش، راهو نحبسوا الماتش ونعطيو match perdu l'équipe locale. Ah oui، نحبسوا الماتش ونسيسبونديو الماتش 3 ولا 4 ماتش ما يلعبوش، يلعبوا huis clos. ها شوف كي تقيس لهم الجيب نتاعهم وتقيس لهم الساعة يلعبوا huis clos، وتشوفوا كيفاش الساعة يوليو للطريق، يوليو هما بعد، يجيو هما بعد يسينياليو، قال ها ها ها. هذا ما كان. حنا بكري نشفاو كي كانوا كي ذا ال match important، كانوا ناس معروفين يجيبوهم يدخلوهم ال commissariat في un bureau، يقعدوا حتى يتم الماتش يطلقوهم. نعرفوهم الناس تاع شغب، كل صباح نعيطوا لهم ارواح، حطوه في ال commissariat يقعد هو وثلاثة ولا اربعة الناس تاع شغب حتى يفضل الماتش ويقول له روح. هذا ما كان. دوكا ما كان والو. هاكم تشوفوا قبيل نشوف الصور، الشرطة في ال terrain ما تحركوش خلاص، يعني قاعدين والله ما تحركوا خلاص. وزيد انا نطلب ان شاء الله ونزيد ندير un article في ال journal، لازم فتح تحقيق، لازم فتح تحقيق، خاطرش المشكلة نتاع اليوم هذه فيها ان الناس اللي قاعدين جايين يكسروا في الكراسة ويحبوا يديروا بالعاني، يحبوا يديروا شغب بالعاني، alors que الفريق نتاعهم رابح، donc ما كانش pas lieu de faire tous ces problèmes. Donc y a un problème. الناس اللي بعثوهم قالوا لهم روحوا ديروا الشغب، شكون هما هذو؟ faut نفتحوا تحقيق، لازم يكون تحقيق اللي تفتح ويشوفوا الناس هذو اللي كانوا les caméras كانوا كلش. لازم les meneurs هذو لازم يجيبوهم ولازم يديوهم للعداله، ولازم ils vont être sanctionnés، يدخلوا للحبس ويقعدوا في السجن باش خطره اخرى يظلوا معروفين كما قال واحد. وحتى بالك يمنعوهم، حتى بالك يسينياليوهم خطره جاية ما يجيش يدخلوا للستاد خلاص، يمنعوا لهم الستاد. Donc هذا العنف ماهوش جديد، العنف هذا ماهوش جديد. وقلنا لهم يا ولدي انتوما دوكا كي الناس حبسوا حتى les déplacements، il faut تمنعوا les déplacements. انا كون جيت والي نقول لك الحق والله العظيم غير نحط الشرطة نقفل الطرق في الاخر ما يدخل حتى supporter. ما كانش، ما تجينيش خويا، ما تجينيش. خلي les supporters تاع البلاد هادو دبر راسهم، يدخلوا يغنيو ويشطحوا يكملوا ماتش يروحوا على رواحهم. انت استنى كي تجيك l'équipe هذه تجيك لهيه لبلادك، وقعد تما، parce que ما تقدرش انت اليوم، انت ماشك supporter يعني تعرف ال football ولا supporter رياضي ولا عندك un esprit sportif اللي تقدر تروح تتفرج في كانش بلاصة وما يكونش حتى مشكل. وين يروحوا يديروا مشاكل. هادو نتاع l'USMA هادو جاو الخنشله، عطاوهم tribune لاباس عليهم، الشرطة بحداهم تما، خسروا 1-0 ولاو يضربوا في الشرطة ولاو يكسروا كذا من هنايا. Donc ما تاع خنشله ما هضروا معاهم ما ضربوا معاهم، ولاو الساعة خرجوا حبوا يضربوا تاع خنشله ولاو الساعة عطاوهم الحس. Donc voilà c'est ça le problème. هاو donc يا خويا ما تجيش. من انا لو كان انا من الدولة والله نمنع les déplacements، والله نمنع les déplacements. قال ما كانش لا billet لا 2000 لا 3000 لا والو، ما كانش. غير عند كذا ما كان واحد اللي جا كما كنا نديرو بكري حنايا، ندخلو نتفرجو normal، نقعدو حتى مع les supporters تاع l'équipe هذيك، ما نديرو لا شغب لا والو، حنا نتفرجو في ال football ونجيو خارجين نروحو خلاص. Parce que اليوم la galerie هذه اللي جاية par exemple تاع l'USMA يروحوا لقسنطينه ونتاع ملمسيه يروحوا لعنابه وتوقع فيها مشاكل وتوقع فيها. Non vous n'êtes pas mûrs كما يقول الانسان، مازلتوا راكمش متربيين بالكلمة هذه باش نخليكم تروحوا. انا كون جيت والي تاع كانش بلاد والله ما يدخلوها، والله نتحمل مسؤوليتي. اللي ما عجبوش الحال نحط الاستقالة نتاعي، تفضل يلا، ما نحبش انا البلاصة هذه، لازم هكذا c'est tout. ما كانش واجي عندي انا بن عمي يدير لي فوضى انا في الولاية نتاعي، ما تجينيش يا اخي. انا نشوف ماتش راح يجيب لي مشكلة ما يلعبش، ما يلعبش والله، ما يتلعبها في الولاية تاعي، والله ما يلعبها في الولاية نتاعي خلاص c'est tout. راح تجيب لي مشاكل صاحبي. كيفاش تجيب لي دير لي مشاكل فوضى في البلاد؟ ربي يستر. اليوم راكم تشوفوا كيفاش envahissement terrain، الله يستر، يجيو يخرجوا لبرا يوليو يكسروا ثاني، donc هكذا يبداو المشاكل، هكذا يبداو المشاكل. وقلنا هذه في عهد اويحيى، كي كنا اويحيى قلنا له يا ولدي راهو se passe des choses qui sont pas كيما قال واحد inadmissibles. باش تشوف نتايا فرقه نتاع مغنيين رايحين يروحوا يغنيو في كانش بلاصة في الصيف. ويجيو يمنعوهم، يقول لهم ما كانش الصلاه، ما كانش الغناء، ويصليوا لهم قدام هذيك وين يجيو يصليو ثم بالعاني باش ما كانش الغناء. قداه festival، قداه المطربين اللي جاو باش يغنيو ما خلاوهمش يغنيو. وكي قلنا لهم قال لك ما كان والو، أربعة من الناس، كذا ومنا. ماهيش أربعة من الناس، الناس مبعوثين، ناس عندهم كيما قال واحد ils sont là pour faire des problèmes. donc راهم بالعاني. من بعد هذيك، بعد اللي كانوا يصليو وراحوا جاو نهار كي داروا بن باديس هذاك حطوه في قسنطينه، هذاك اللي حطوه في قسنطينه، ومن بعد قالوا ما ما يشبهش بن باديس نحيوه كما قال واحد، والدوله تسكت. قال لك اخويا نحيه نحيه، وين نحيه؟ انت تجي تدبر عليا، انت تجي تدبر عليا تقول لي انت نحي كيف اسمه بن باديس ولا نحي عين فواره ولا علاه ما كانش دولة هنايا؟ ولا الانسان اللي يجي يقول لي نحيه نحيك انت بالحرام، غير نحيك انت، نحيك نحطك في الحبس باش تتشاف في الحبس كما قال واحد، باش ما تجيش خطره اخرى تعاود وتجي انت تمل علينا. انت يا واش نديرو حنا؟ ولا انت داعشي كيما انت تجي تمل علينا؟ mais حتى ولو هاد الناس هادو دواعش، mais il faut voir كيفاش ولاو دواعش، كيفاش ولاو دواعش، وعلاش ما كانش كيما دركا. كيما قال لي خطره الدكتور العالية الله يذكره بالخير، قال لي يا ولدي انا يبان لي نديرو un traitement collectif، un traitement collectif للجزائريين الكل. دوكا قال لي نطلعوا في les châteaux d'eau، قال لي نحطوا لهم هذوك الدواوات نتاع التهدئه هذاك ونصبوهم في les châteaux d'eau، وكي نفتحوا les robinets كي يجي الماء، parce que الماء دوكا ما كانش، راكم تشوفوا واش راه صاري في تيارت، كي يجي الماء يجينا الدواء نشربو كامل، parce que دوكا ما عادش يكفي الدواء، واش يقولوا individuel. قال لي ما عادش يكفي، قال لي دوكا لازمنا نديرو دواء collectif للجزائريين كل باش يتهداو، نديرو لهم هذوك تاع الاعصاب هذوك باش يتهداو، باش يوليو الناس ما يديروش العنف وما يديروش منا. يا من هاك يا منكر، يا من هاك يا منكر. تجي شوية شمس برك، شوية شمس، تجي الشمس الصباح الناس تخرج باش تحوس، في كل بلاصة البنية تتكلم، في كل بلاصة السرقه، البنية تتكلم، لا يعطي. تقول رانا عايشين في la jungle يا ابن عمي. انا عدت نفرح الصباح كي نكون نخرج ونلقى النو تصب ولا الثلج يصب، الحمد لله نعقبو journée tranquille. كيجي غير شوية الشمس برك ويجيو خارجين، ايه يجيو خارجين كي les cow-boys، هذا الدمومات تسيل منا. لا يا ابن عمي، ماشي العقلية هذه. donc انا كما قلت لكم عمري ما نلوم هاد الناس هادو اللي يكسروا ولا يضربوا ولا يديروا، parce que المسؤولين ما داروا والو pour éviter tout ça، ما داروا والو، n'ont rien fait، au contraire، au contraire زادوا الطين بله، زادوا الطين بله. دوك جيت انت شرطي يمشي يلقى مراة في الطوموبيل مع واحد يقول لها واش تكون لك؟ واش دخلك فيها؟ واش تكون لك؟ واش دخلك فيها يا راجل؟ علاه قالوا لك كاين code pénal يقول لك كي تحكم وحده مع واحد قول لها شكون انت ولا واش تكون لك ولا واحد. هذوك النهارات ولا غير نشوف واحد الشرطي يعني، ولا حتى الشرطة ونقول لكم الحق والدرك الوطني فيهم بزاف الناس لازم يسرحوهم. نقول لكم الحق، سرح روحك اخويا، تربح على روحك يا c'est fini، نديرو حتى retraite anticipée. لازم الناس تكون قاريه، لازم الناس عندهم يفورميوهم، يبعثوهم les écoles تاع. pourtant الناس هادو كيما قال واحد bon داروا زعما الاخر كيف اسمه des stages وداروا. يجي المراة قالت له انت مزوجه معاه عاقده ولا ماكيش عاقده؟ ماشي هي العقلية هذه، واش راح لك فيها تعقد ولا ما تعقدش؟ وانت واش دخلك انت؟ واش دخلك فيها؟ انت درت barrage، كي حكمتو barrage ولا حاجة يا خويا تحوس الطوموبيل كيما تلقى فيها حاجة ممنوعة ولا حاجة تديها، ما كاينش مشكل، enfin تديها vous allez، حتى كي تديها لازمك تعطي لهم بلي واش ديت comme ça، خاطرش انت مش تديها، مش انت تنجم تدي، انت راك هذه راك c'est une saisie وماش elle sera saisie، و normalement تعطي لهم ورقة. normalement انا نقول لكم يا ناس، كي ينحيو لكم حوايج في l'aéroport ولا ينحيو لكم حوايج لبرا ولا ينحيو لكم منا، قال اعطيني تحب تدي par exemple هذا التليفون هذا تحب تديه، اعطي لي خويا، اعطي لي une pièce justificative بلي ديتو، خاطرش ما دريناش كي يقول لك يا هاتو لهنا وروح، لا ما نروحش، اعطيني ورقه، اعطيني ورقه، هذا ممنوع يدخل، اعطيني ورقه، parce que من بعد قادر يروحوا في جيبو يديه من بعد ولا، mais خاطرش هو كي يديه normalement يروحوا للعداله، هذه c'est une saisie، tu as saisi quelque chose، un téléphone ولا حاجة ولا منا، راح معاك العداله، انت ما عندكش حق douanier. ولا بوليسي ولا gendarme ولا واش تكون، يا اخي من حقك تسيزي اي حاجه، وانا من حقي نطلب ورقة باش نروح معاك للعداله، c'est tout. هذا ما كان. ما تنجمش تسيزيها وتديها هكاك قبل ما تعطيني ورقه. غدوه صباح حتى نكون نروح نشكي تظلمني، تقول لي ما ديت لك ما والو. donc يدي لك briquet وانت ماشي قابل باش يديها، اعطيني ورقه. يديو لك الذهب نتاعك، اعطينا من فضلك اعطينا، خاطر غدوه كون تروح قدام العدالة ما عندك حتى حاجه. توالمي حتى البوليسي هذاك اللي زلايق، ما انا تلاقيتك، انا ما تلاقيتكش خلاص، انا خاطي خلاص، ما ديتش خلاص، ما شفناكش خلاص. donc ديما كيما يقولوا الثقة في الوثيقه، ديما الثقة في الوثيقه. انا اليوم نشوف la police قاعدين ما تحركوش خلاص، مانيش فاهم انا واش كاين. والله غير والله في les photos راكم تشوفوا فيهم كيفاش la police قاعدين، يقول ما كاين حتى حاجة خلاص خلاص. كيفاش؟ وديما هاد les matchs هادو كيما normalement اليوم c'est pas مش week-end، اليوم الخدمه، الناس كل تخدم. انا نقول لكم الحق، ماتش كيما هذا نجيب الشرطة tout d'abord، ما ندخلهمش للستاد، نخليهم لبرا، نخلي normalement quelques policiers لداخل، mais كي تبدا الفوضى نحبس premièrement، نقول l'arbitre يحبس الماتش ونعيطوا les renforts، نروحوا لهذيك ال tribune هذيك نخرجوها، اللي حكمناها نديروا les menottes نلوحوه في ال fourgon، واللي هربوا هربوا، نخرجوا الناس، c'est tout. هذه هي. كي يدخلوا الشرطة ما يدخلوش باش يتفرجوا، ما يدخلوش باش يقعدوا برك قاعدين، non، يدخلوا باش ils vont كيما قال واحد يديروا l'ordre. علاه يقول لك service d'ordre؟ c'est pour faire de l'ordre. اليوم ما شفناهمش يديروا في نشوف les jeunes يصوتي منا يخرج من هيه. وين تصوتي يا بن عمي؟ تصوتي روح لهنا نلوحوك في ال fourgon، نديوك غدوه تباتون كيما قال واحد في la garde à vue، غدوه نبريزونتيوك لل procureur. لازم هكا، faut comme ça. لازم تكون الدولة ما تكونش تظلم، الدولة ما تكونش تظلم، بصح تعدى حدودك العداله، c'est tout. هذا ما كان، il faut faire comme ça. وحنا قلنا واحد الوقت، قلنا لهم يا ولدي راهو هذا الشيء هذا اللي رانا نشوفو فيه راهو ماهوش شيء نتاع خير. المسؤولين ما داروا والو، les écoles نتاعنا يربيو في الدواعش، les CEM يربيو في الدواعش، les lycées يربيو في الدواعش، les كيف اسمهم les universités يربيو في الدواعش، هذا كيف اسمه les mosquées يربيو في الدواعش، الجوامع يربيو في الدواعش. واش من عقليه؟ واش من تفكرت قبيلت واحد المسخ قبيلت هضرت انا على الزيارة نتاع الرئيس كذا منا، يكتب لي يقول لي اهضر على هذيك وعلى هذيك. اي هضر انت، وانت علاه ما تهضرش انت؟ انا رحت شفت اليوتيوب نتاعو لقيت ما عنده حتى عند حل une chaîne YouTube عندها 3 ans، ما عندوش واش يقولوا فيديو ما يسعاهاش، لا فيديو لا من حلها. على واش؟ باش غير يومردي الناس. اهضر على هذيك، اهضر على التنميه، التنمية يا هضر عليها انت، التنمية هضر عليها انت التنميه. ويزيدوا ساعات ساعات ويزيدوا يسبوا الناس، ما على بالوش باللي هذا الانسان اللي يسب فيه هذا راهو سيدو سيد سيادو، ما على بالوش، هو ما على بالوش مسكين. هو شاف واحد هكا محل حل فيسبوك ولا حل منا يحسبوه كيما هو voyou كيما هو. ال voyou تاع قبيلة هذا je lui ai répondu parce que انسان ماهوش متربي. انت اذا تتفرج فيا عجباتك باش تكومونتي واش نقول، تفضل كومونتي، ما كاينش مشكل، mais تجي باش تسب، يعني vous croyez بلي نعقب لك واش تسب؟ اذا فوت لك باش تسب وغير باش نزيد باش نرد لك برك، هذا ما كان، sinon ما نفوتلكش. انت ندير هكا لوحة في الزبل، انت زبل ولوحوا les commentaires نتاعك في الزبل. اي واحد اللي يجي pour insulter ولا باش يهضر هضره اللي ما عندها حتى معنى يسمى حاشاكم الزبل، والزبل واش نديروا له؟ نلوحوه في الزبل، voilà. donc هذا الشيء اللي صرا قبيلت في الستاد. ان شاء الله يفتحوا التحقيق، وانا ان شاء الله غدوه نزيد il faut faire un papier sur journal باش المسؤولين لازمهم يشوفوا كيفاش يفتحوا تحقيق ويجيبوا الناس هذو المشاغبين هذو، لازمهم يخلصوا. علاش؟ تا باللي حتى هما sont des victimes. انا pour moi sont des victimes. علاش؟ كما قلت لكم باللي الدوله، الناس المسؤولين عن الدولة ما داروا والو باش يربيو الناس، ما داروا والو باش يربيو الناس، ما كان والو. حتى كيفاش انت تحب تربي الناس؟ alors هذو المربيين بعد دواعش، كيفاش تحب تربي الناس؟ c'est pas possible. voilà، donc هذا هو واش حبيت نقول على واش صرا اليوم في قسنطينه. يعني للاسف، يعني vraiment c'est كيما يقول الانسان match normal كيما قال واحد. وزادوا قالوا لي بلي les joueurs تاع السياسي كانوا باش يربحوا 3-0 وصبحوا داروا 1-1. علاش؟ parce que. هذه المشاكل اللي صاريه، وهذه اثرت شوية على les joueurs. يعني ربي يجيب الخير وخلاص. نقول لكم اذا من بعد ما كانش une information importante، نقول لكم تصبحوا على خير. Bonne soirée à toutes et à tous.